معايا خالص. بس هفاجئكم ان هي طلبت حوالي 100,000 جنيه. انا ما اعرفش الاستاذه سوزي الاردنيه بتشتغل ايه عشان تتقاضى 100,000 جنيه في نص ساعه هتقعدوا قدامي هنا اهو تحكي لي عن ما اعرفش تحكي لي ايه قصه نجاحها يعني. عارف ايه اخطر من الغلط؟ لما الغلط يبقى عادي، لما تشوف الباطل كل يوم وتوصل لمرحلة انك ما بقتش تستغرب، لما تسمع الشتيمة فتضحك، او تشوف العري عادي، او تتفرج على الخيانة وتقول عادي تمثيل. ساعتها الخطر مش في اللي بيحصل، لا، الخطر فيك انت، في قلبك اللي بدأ يتبلد يألف الخطأ. زمان كان الغلط له رهبة، لو حد كذب الناس تتكسف، لو حد قل أدبه الناس تقول له اتلم، لو ممثل عمل مشهد خارج الناس ممكن تقطع الفيلم أو المسلسل. دلوقتي بقى عندنا نجوم شهرتهم جاية من قلة الأدب. المؤثر بقى بيأثر في عقولنا بالسوء مش بالخير، والكارثة احنا اللي بنتابعه ونكرمه ونقول عليه قدوة أو مشهور. بقينا نشوف مشاهد خيانة في المسلسلات ونبررها باسم الحب، ونشوف وقاحة وتطاول في البرامج ونقول صراحة، وبقينا نشوف الانهيار الأخلاقي اللي موجود ونقول عادي دي حرية. والنتيجة بقى عندنا جيل بيتربى على الغلط إنه فن وإن الصح ممل. المفروض مش كل حاجة تتقال نسمعها أو نصدقها، ومش كل حاجة تتشاف نتقبلها عادي. الألفة مع الخطأ بداية السقوط. لما تلاقي نفسك بتقول على الحرام عادي، وبتقول على العيب حرية، وعلى الضلال وجهة نظر، لازم تقف وتراجع نفسك واسألها أنا مين ورايح فين وإيه تأثيري في المجتمع اللي أنا موجود فيه. كلنا رافضين الواقع ده أكيد، ولكن المشكلة إن كل واحد فينا بيعلق الغلط ده على شماعة غيره. كل واحد بينكر إنه مسؤول. لا، كلنا مسؤولين على تغيير الواقع ده. انتبه وما تألفش الغلط، لأنك بكرة هتكره نفسك إنك قبلت بالغلط ده. أنت وأنا كلنا مسؤولين على تغيير الواقع ده. سلام.